لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عفوك ورضاك يا رب، عفوك ورضاك وحسن لقاك وحلمك وعفك وعفوك على عبادك، يا أكرم الأكرمين ويا رجاء السائلين، يا رب. قصدتك يا إله العرش عونا، قصدتك يا إله العرش عونا، ومن قصد الكريم، ومن قصد الكريم فلا يضام. قصدتك يا إله العرش أدعو، ومن قصد الكريم فلا يضام. لئن نامت عيون الناس عني، لئن نامت عيون الناس عني فعينك عن عبادك لا تنام. وليس سواك، وليس سواك، وليس سواك للمضطر عون، وليس سواك للمضطر عون.
برحمتك ابتهالا وقفت بباب رحمتك ابتهالا وفاض الدمع وانقطع الكلام علمت بأنك الغفار ربي ومن نعمك ينهمر الغمام فإن تغفر وترحم يا إلهي فليس يضير إن غضب الأنام فجد بالعفو واغفر لي ذنوبي فجد بالعفو واغفر لي ذنوبي فجد بالعفو واغفر لي ذنوبي إذا ما الناس يوم الدين قاموا نبي الهدى صلوا عليه صلوا